كلنا عارفين ان المواد الصناعية والماكله الجاهزة الغير صحية ولات بكثرة في كل مكان. هي بصح كتكون سهلة وسريعة، ولكن للاسف على حساب صحتنا، على ظهرنا بهذا المعنى، وكتضرنا على المدى البعيد. حاولوا تبدلوا غير شوية من العادات الغذائية ديالكم خطوة بخطوة. مثلا اليوم دخلوا نوع جديد صحي من الحبوب ولا من الفواكه ولا من الخضر، وغدا زيدوا نوع واحد اخر، ومع المدة غتكتشفوا ان التنويع في الاكل الصحي كيعطي نكهة زوينة وما يخليكمش تحسوا بالملل. مثلا هذا الزفزوف، شحال منكم اللي ما عمرهم ذاقوه، ما عمرهم شافوه. اكله فاكهة اللي زوينة بزاف، المذاق ديالها رائع جدا وغنيه جدا بالفيتامينات. صدقوني الا قلت لكم ملي غتبدلوا هاد العادات غادي تحسوا بطاقة جديدة ونوم احسن وصحة اقوى. قولوا لي في les commentaires واش مستعدين تبداو تاكلوا صحي من دابا.